السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ مريحين؟ الحمد لله. اليوم جيتكم بوصفه نتاع البطاطا في الكوشة، plat تاع البطاطا بافخاذ الدجاج في الكوشة. المهم خواتاتي تبعوا معايا الوصفة. نبداو على بركة الله. عندي هنايا في récipient عندي درت الملح ودرت سكينجبير، حبه الكحله وفتيته نتاع الكمون والملح. ماذا بكم تملحوا شوية، يجيو شوية باش يجيو بنان هذوك الافخاذ تاع الدجاج. درت راس الحانوت وعندي عاود التوابل تاع الدجاج، واحد الفتيته نتاع زعفران اختياري، واللي ما تبغيش زعفران دير الكركم كما راكم تشوفوا خواتاتي. وديروا شوية نتاع الماء يكون غالي هي، وتتبلوا هذوك الافخاذ تاع الدجاج ولا اجنحة اللي كان عندكم موجود، وتخليهم هكا واحد الساعتين ولا يريحوا. كما انا ما كانش عندي الوقت ما خليتهم لا ريحوا لا والو، مباشرة درتهم. نتمنى خواتاتي كما نقولوا تشتركوا في القناة نتاعي، ونتمنى تقولوا لي في ال commentaire الا عجبكم الوصفات ولا ندير لكم الروتينات. المهم خواتاتي انا عندي الوصفات بزاف، نتمنى منكم كيما نقولوا ناخذ الاراء نتاعكم. ومرحبا بالمشتركين الجدد، نرحب بهم نقول لهم دار داركم. ونتمنى ان شاء الله التدعيم في القناة نتاعي. هذه هي خواتاتي كما راكم تشوفوا نوليو للوصفه نتاعنا. كما راكم تشوفوا راني هنايا نتبل في هذوك الافخاذ نتاع الدجاج. كما قلت لكم هكا غطيوهم خليهم يريحوا شوية. هنايا درت واحد شوية نتاع الزيت في المقله وندير لهم ياخذوا ديك التحميره هكا من الجهتين كما نقولوا. درت شوية نتاع الزيت واحد 3 4 مغارف ولا هكاك ولا 3 مغارف، وزدت واحد شوية نتاع السمن باش يجي الطبق نتاعنا يجي بنين، ولا الزبدة الا ما كانش عندكم السمن ديروا الزبدة هكا. من بعد ما ياخذوا داك اللون الذهبي، هذيك نفس التتبيله اللي تبلت فيها الدجاج نعاود ندير فيها البطاطا. نكون نقيت البطاطا ونقصوها دواور هكا les tranches. هذه هي خواتاتي. كما راكم تشوفوا هكا في هذيك نفس التتبيله اللي تبلت فيها الدجاج ندير فيها البطاطا، نعاود نتبلها وندير هكا في plat، ونديرو هكا نص حبه تاع البصله وطوماطيشه ولا شحال ما بغيتو، زوج ولا ثلاثة، انا اللي كان متوفر عندي درته. مع تعرفوا الطوماطيش راها غالية. هكا والواحد يفرح وليداته هكا بعشاء يكون خفيف وبنين. وزدت شوية تاع طوماطيش تاع القوطي concentrée كما راكم تشوفوا، كنت نسيتها في الاول من بعد زدتها. هذه هي خواتاتي. الواحد ولا تلف له واش يدير العشاء والفطور. ان شاء الله منا لقدام ندير لكم جدول نتاع الوصفات. اللي تبغي الجدول نتاع الوصفات تقول لي في ال commentaire ونشاركه معاكم خواتاتي، باش الواحد هكا ما تلفلاش الفطور والعشاء مع الحر رايح ما كلشي. شايفه ماشي كيما المشتا دير كيكوطا لوبيا ولا كيكوطا تاع العدس. نسيا اليوم الصيف والوليدات ما يبغيوش ياكلوا هذوك الصوالح، يبغيو حوايج كيما هكا les plats في ال four ولا كما راكم تشوفوا. درت هنا البصله والطوماطيش وهذوك الافخاذ كما قلت لكم كما داو تحميره درتهم هكا من الفوق. ومن بعد اللي عندها السيلوفان ولا تغلفهم بالسيلوفان وعاود زيد هذاك الالومنيوم. انا ما كانش عندي، درت غير الطاجين هكا بلعته غير بالطاجين ولا بحاجة وصاي، تخليوه غير باش ما يبقاش يتبخر هذاك الماء ويطيب. لاخاطش هاد les plats تاع اللي في ال four ما نكثروهمش الماء، درت même pas واحد الكاس تاع الماء ولا كما راكم تشوفوا هنا. من بعد ما طابت البطاطا وكان طاب الدجاج نتاعي، نعاود نطلعها الفوق باش تاخذ ديك التحميره. وكي يتحمروا هذوك الافخاذ تاع الدجاج من الفوق، نعاودو نقلبوهم من الجهة الاخرى باش يديو بزوج، يديو اللون كيما نقولوا زوج جهات. كما راكم تشوفوا هنا نوريكم باللي شعلت له النار من الفوق. وهنا الطبق نتاعي راه جاهز، نتمنى خواتاتي تجربوه. هذه هي، الى هنا ينتهي الفيديو، الى اللقاء في امان الله، فيديو قادم.